بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إذا جاء نصر الله والفتح. سبحان الله. رأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. رأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. سبحان الله. سيصلى نارا ذات لهب. سبحان الله. وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم.